موضوع جديد وهو الشخير واضطراب النوم سواء عند الأطفال أو كبار السن. كثير من الناس بيعانوا من هاي المشكلة وتغلبوا في التنقل من عيادة إلى عيادة، من معالج إلى آخر ومن مختص إلى آخر، لكن للأسف تحسن بسيط أو ممكن ما يكون في تحسن. لكن العلم الحديث والتطور الحديث باستخدام تقنيات حديثة وأساليب حديثة بتساعدك على أنك تتخلص من هاي المشكلة بفضل الله تعالى. عندي قصص نجاح كثيرة، لكن أحيانا ما بنكون فاضيين إنه نصور هاي القصص أو نعمل لقاءات مع الناس، فنتشرف فيكم للاستشارة. تواصلوا معي على الصفحة أو على الرقم الموجود، وأهلا وسهلا فيكم.